ما يحتاج. على خشمي. على كل حال. خلاص نسمع ابو احمد ونرجع. جهزها بسم الله. قبل أن أختم عندي كم بيت حلوين. اسلم اللي منك طيب. يقول الهوى له فن وسلوم وطرايق. يا سلام. والمحبة تحترم من يحترمها. يا سلام. انشدوا لي حلوها والمر ذايق، المحبة تتعب اللي ما فهمها. مسكين. خدت لي مشوار في كشف الحقائق، والحياة افراحها ويا ندمها، ولا نابي صاحب بد الخلايق، ماخذ روحي ماخذ الخلايق ماخذ روحي وعقلي مع انسمها، لاق لي شخصه وانا له شخصه لايق، والمحبة بيننا رفرفة علمها، ابتهج لو كنت مهموما وضايق، يوم لحظة شوفته ربي قسمها، أتجاوز في وداده كل عايق، كيف لا وهو المعاليق استلمها، المشاعر ياته تسوق السوايق، والعواطف تنتحر لها في قلمها، الوصوف الفايقة في شخص فايق، لو أنا رسام بعجز عن رسمها، كأنها ريمية ترعى دقايق، استحست واستدارت في زمامها، القمر يضوي على ورد الحدايق، والحدايق وردها يضحك الثمها، المضمر خافق والردف ضايق، والخطاوي كأنها تسرق قدمها، يوم يبعود ومسافيف طلايق، مع وصايف لا شكينا من عدمها، يوم قفى شب في صدري حرايق، ويوم قبل يا بدنياي ابن عمها، يعن ربي ما يلدد لها طرايق، ومن لقاه النفس ربي لا حرمها، ذاك لي له ناظري والقلب تايق، في وجوده مشكي الدنيا والأمها. وش ذا؟ الحين وش تبغيني اقول؟ وش ذا يا ابو الحين وش تبغيني اقول؟ اقول وش تقول؟